السلام عليكم، يا رب تكونوا جميعا بخير يا حلوين وفي أتم صحة دايما. النهاردة نعمل شاورما اللحمة على الطريقة المصرية، واحدة من أحلى تتبيلات الشاورما اللي ممكن تجربوها في حياتكم. احنا عملنا قبل كده الشاورما التركي، عملنا كمان الشاورما السوري الرهيبة، لكن النهاردة هناخدكم كده الليفل أعلى وهنعمل الشاورما المصري البلدي بتاعة المحلات اللي بتتعمل في عيش كايزر مدور وعليه سمسم من فوق، غرقانة بالطماطم والبصل والبقدونس. بس الأول ما تنسوش اللايك والشير، كمان لو مش مشتركين اشتركوا وفعلوا جرس التنبيه لو حابين يوصلكوا إشعار بأي وصفة جديدة قبل أي حد. تعالوا بينا نبدأ. أنا عندي هنا كيلو من اللحمة، اخترت قطعية تكون سليمة كاملة على بعضها. بختار قطعية الشاورما شوية من الأماكن اللي بنقطع منها البفتيك، زي وش الفخدة مثلا، أو زي القطعة بتاعة الستيك. تقدروا تجيبوها متقطعة من عند الجزار لشرايح رفيعة، أو تقدروا انكم تجيبوها زي ما انا جبتها كده وتقطعوها في البيت، لكن الاول بجمدها شويه. تقطيعه اللحمه وهي مجمده بتخليني ان انا اقدر اقطعها شرايح رفيعه جدا. شوفوا شكل الشريحه عامل ازاي، رهيبه بجد. يعني ممكن تسيبوها كده زي ما هي، او لو مش حابينها كبيره او حابين تعملوا منها كميه اكبر لو العدد اكبر، فهناخدها ونقسمها شويه لحجم اصغر. انا بصراحه حبيت اقسمها لحجم اصغر، حسيت ان الحجم ده مش لايق شويه على الشاورما المصري بتاعتنا، الا لو هنعمل على سيخ طبعا. الحجم ده كان بالنسبه لي كويس قوي، رفيعه جدا والتقطيعه بتاعتها مظبوطه قوي. نسيب بقى اللحمه على جنب ونجهز التتبيله البسيطه بتاعتنا. طبق عميق او كيسه للتتبيله، هنبدا نزود فيها ربع كوبايه من زيت الزيتون. زيت الزيتون يفضل يكون بكر. زودت عليهم نص كوبايه من ميه البصل. بجيب البصل الاحمر ببشره كويس جدا، يفضل يكون مبشور ناعم على الجهه الناعمه من المبشره. بعدين بحطه في مصفى وببدا ان انا اعصره كويس جدا لحد ما ينزل لي الميه بتاعته. الطفل بتخلص منه، وممكن نعمل بيه كفته حاتي. والميه بناخدها نتبل بيها بقى لحوم، كباب، شاورما، زي ما نحب. زودت عليهم كمان عصير ليمونة. المكون الأهم في تتبيلة شاورما اللحمة هو السكر، ما تستغنوش عنه تماما. هنزود منه معلقة كبيرة ممسوحة. زودت عليهم كمان رشة كده من الفلفل الأسود، رشة كويسة يعني تقريبا نص معلقة صغيرة مثلا. أنا عندي هنا معلقة كبيرة من الملح، هزودها عليهم بالطريقة دي. نيجي بقى لتوابل الشاورما، هنزود معلقة صغيرة من كل حاجة هقولها. معلقة صغيرة من الكمون، هنزود كمان معلقة صغيرة من البابريكا، بودرة ثوم، هنزود كمان بودرة بصل، وعندي هنا زعتر هنزود منه كمان معلقة صغيرة. متستغنوش عن التوابل اللي أنا قلتها دي كلها، هتفرق معاكم جدا في الطعم. آخر 3 مكونات معانا بقى في التتبيلة دي فهيكونوا رشة بسيطة. أول حاجة هزودها هتكون رشة بسيطة جدا من القرفة. زودت كمان رشة بسيطة من الكركم. الكركم أساسي في تتبيلة اللحمة. وآخر حاجة ودي اختياري، هنزود رشة من جوز الطيب، رشة بسيطة جدا. فرق شاورما اللحمة المصري عن السوري إننا هنا بنضيف زبادي وهنا ما بنضيفش زبادي عندنا يعني في مصر. التتبيلة دي رهيبة، متأكدة انكم هتحبوها جدا. هنقلبها كويس مع بعض، بعدين هناخد اللحمة بتاعتنا وننزل بيها في التتبيلة. أهم خطوة هنا تقلبوا كويس قوي. اللحمة متقطعة شرايح رفيعة جدا، يعني لو ضفناها كده وقلبنا بمعلقة يعني التتبيلة مش هتوصل لها كلها. قلبوها كده من تحت لفوق بإيديكم وهتوصل التتبيلة ليها كلها كويس قوي. بغطيها وبسيبها في التلاجة، يعني أقل حاجة ساعتين. معاكوا بقى 6 ساعات، 12 ساعة، ليلة كاملة، يوم كامل، زي ما تحبوا. طبعا كل ما نسيبها في التتبيلة أكتر كل ما طعمها هيبقى أحلى. تاني حاجة هعملها هتكون الطحينة. هعملها لكم بطريقة سهلة قوي. هجيب طبق يكون عميق زي ده، حاجة كده وسط يعني، وهنزود فيهم علبة طحينة. يعني أنا زودت بالظبط 240 جرام من الطحينة. الأول هنرج العلبة كويس قوي لأن الطحينة بتبقى متكتلة تحت شوية، أو ممكن نقلبها بالمعلقة كويس الأول قبل ما نضيف. معايا هنا كوباية الا ربع من المية. هبدأ ان انا ازود المية بالتدريج. المية فترة خالص، يعني زي ما بيقولوا مية من الحنفية، لا هو ماء ساخن ولا هو ماء بارد ولا مغلي ولا اي حاجة، تماما مية عادية جدا. اهم حاجة هنزود بالتدريج شوية ونخلط لحد ما نظبط القوام بتاعها معانا. انا بالنسبه لي قاعده ثابته كده، كل 240 جرام من الطحينه بياخدوا معايا بالظبط كوبايه الا ربع من الميه، لكن برضو بزود بالتدريج. القوام اللي انا وصلت له ده حلو جدا، كل ما تزودوا ميه كل ما القوام هيبقى افتح معاكم ومظبوط جدا. شوفوا معايا القوام ناعم وفاتح بدون اضافه اي ماء ساخن او اي حاجه تماما. هبدأ بقى هنا ان انا ازود التوابل بتاعتها. هحتاج نص معلقه صغيره من الملح ونص معلقه صغيره من الكمون، وهنزود كمان نص معلقه صغيره من الشطه، لكن الشطه اختياري، تقدروا تضيفوها او تستغنوا عنها، ده يرجع ليكم. ونقلبهم كويس قوي. هزود بقى هنا معلقه كبيره من الخل. زودت كمان معلقه كبيره من زيت الزيتون، انا بحب فيها طعم زيت الزيتون قوي، بالاخص لو زيت زيتون بكر. وزودت كمان 3 فصوص من الثوم المفروم. بقلبهم كويس. واخر مكون هحتاجه هيكون جوز الطيب. هنزود منها رشه صغيره جدا وهي اختياري، تقدروا تضيفوها او تستغنوا عنها. لو بتعملوا لي المشاوي فالقوام بتاعها كده كويس قوي، لكن انا حباها زي الصوص كده سايله شويه للساندوتشات، فحسيت ان هي محتاجه شويه ميه، فهزود يعني معلقتين ميه كده سريعا. نقلب كويس وكده هتبقى جاهزه معاكم للتقديم على طول.
شاورما اللحمة المصري بتتميز إن فيها دايما بصل أبيض وفيها كمان طماطم وفيها بقدونس. الثلاث مكونات دول لا غنى عنهم فيها. كمية الطماطم ترجع ليكو، كمان كمية البصل ترجع ليكو، وكمان كمية البقدونس. يعني نسبيا استخدموا كميات زي اللي أنا استخدمتها دي، بصلتين كبار مثلا مع 3 أو 4 حبات طماطم زي ما تحبوا. وهنستخدم كمان شوية بقدونس جنبنا، هنرش منهم على حسب ما نحتاج، يعني مش هنكتر قوي ولا هنزود قوي، بالنظر كده. البصل هنقطعه جوليان، هنقسمه من النص بالطريقة دي. بعدين هنشتغل عليه من الجنب، يعني مش من الجهة اللي قدام دي، اشتغلوا من هنا. هبدأ أقطعه شرايح رفيعة جدا وبعدين هسيبه على جنب. ونفرم كمان شوية بقدونس، لموا البقدونس على بعضه كده، يعني ابرموه على بعضه كده علشان تقطع معاكوا أسهل، وما تخلوش التقطيع على ناعمة قوي ولا خشنة قوي، يعني وسط برضو. آخر حاجة قطعتها الطماطم، قطعتها شرايح بالطريقة دي. وبعدين هبدأ أشيل الجزء الداخلي بتاع الطماطم اللي هو الجزء المويمي ده شوية، أتخلص منه بالطريقة دي. والكمية الباقية هاخدها وأقطعها لمكعبات صغيرة زي الحجم ده كده. كده قطعنا البصل وقطعنا الطماطم وقطعنا البقدونس. ندخل بقى على تسوية اللحمة. طاسة على النار، بزود فيها شوية زيت زيتون مع معلقة زبدة مثلا. طبعا تقدروا تستخدموا ليا، لكن ما كانتش متوفرة عندي المرة دي، متعوضة المرة الجاية. عملناها قبل كده في الشاورما السوري، لكن لو متوفرة عندكم جربوها، بتدي طعم حلو قوي للشاورما. بتحطوا اللية لحد ما تنزل الدهون بتاعتها، بعدين تشيلوا الباقي منها وتسووا في الدهون بتاعتها الشاورما. مش موجودة استخدموا سمنة، استخدموا زبدة، زيت، زي ما تحبوا. أهم حاجة قبل ما ننزل بالشاورما بتاعت اللحمة بتاعتنا، الطاسة تكون سخنة جدا، يعني درجة حرارتها عالية كفاية. عايزين اللحمة تنزل تاخد صدمة كويسة، بعدين نقلب فيها كويس قوي على طول كده، ونسيبها لحد ما المية بتاعتها تنشف. ما تنسوش تصفوا اللحمة من التتبيلة، يعني احنا مش محتاجين كمية مية زيادة كمان معانا، احنا محتاجين نتخلص من المية اللي معانا. نقلب فيها لحد ما تنضج معايا كويس جدا، مش هتاخد معاكم وقت على طول، هي قطعتها صغيرة أصلا ومن قطعية صح، فمش هتاخد معاكم أي وقت إطلاقا. أول ما المية بتاعتها بتنشف ببدأ إن أنا أزود البصل الأبيض. كمية البصل اختياري ترجع ليكم، يعني بصلة ونص، بصلتين متوسطتين الحجم زي ما تحبوا، متوسطتين الحجم، بصلتين وسط يا جماعة. نقلب البصل دقيقتين، بعدين بنزود عليهم الطماطم. أول ما بنزود الطماطم يدوب يعني دقيقة ونطفي، ما تخلوش الطماطم تتهري قوي ولا تخلوا البصل كمان يتهري قوي. كمان شاورما اللحمه ما بتقعدش وقت طويل على النار، ممكن اللحمه تنشف معاكم. اللحمه لما بتاخد تسويه زياده بتفقد الطعم بتاعها وبتبدا تشد. نطفي النار ونزود بقدونس، اي حاجه خضراء بنزودها قبل ما نطفي النار او لما نطفي النار، علشان طعمها ما يغيرش وكمان لونها ما يتغيرش معانا وتفضل باللون الاخضر الحلو ده. الريحة رهيبة. ممكن تزودوا هنا حتة فحم كده وتغطوا عليها علشان تاخد طعم الفحم شوية، أو إذا حابين قدموها على طول. شاورما اللحم المصري بتتقدم في عيش كايزر، يا سلام لو عليه شوية سمسم تديله طعم حلو جدا. ممكن نلدع الساندوتش في الطاسة، أو نغرقه كده بشوية دهون من وش اللحمة. بعدين نبدأ نحشيه كويس قوي، يعني يبقى مليان كده واللحمة طالعة من كل جهة. بعدين ناخد كده معلقة من صوص الطحينة الحلو اللي احنا عاملينه. شوفوا احنا عاملينه قوام سايل علشان ينزل معانا كده على الساندوتش، ما يبقاش متكتل او تقيل شويه معانا. وبس اكيد انتوا عارفين ايه اللي هيحصل، هنلتهم الساندوتش ده كله. اللي ما بيحبش العيش ممكن ياكلها كده بالشوكه، اللي بيحبها جنب رز ممكن يقدمها جنب رز. بالمناسبه عملنا فيديو فيه انواع رز مختلفه كتير جدا، تقدروا ترجعوا له في اي وقت. قدموا جنبها بطاطس، هتحبوا الوصفه جدا، اتمنى انكم تجربوها. اللي ما جربش منكم شاورما اللحمه المصري يا جماعه فاتوا كتير قوي. اشوفكم على خير في فيديو جديد. تنسوش اللايك واشتري الفيديو ده كمان، لو مش مشتركين اشتركوا، فعلوا جرس التنبيه لو حابين يوصل لكم اشعار باي وصفه جديده قبل اي حد. اشوفكم على خير في فيديو جديد، مع السلامه يا حلوين.